رمضان كريم. سلام سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. انا ça va الحمد لله في نعمه. حبيباتي وين لحقتوا في التحضيرات يا البنات؟ انا كيما راكم تشوفوا راني نجري كلش في الدقيقة 90. راني لهنا بديت بالحميص البنات، قلت نقص عليا شوية، على بالنا بلي الحميص يدي بزاف الوقت. ان شاء الله يا ربي يدخل علينا رمضان بالصحة ولهنا، وان شاء الله ربي يقدر كل امراة عامله، خاصة اللي في الدار راهي ديما ديما تسلك راسها، mais في الخدمة شوية البنات تكون وقتها ضيق بزاف. حبيباتي انا بديت لكم من لهنا بالحميص، على بالنا بلي الحميص يدي بزاف الوقت. نظمته من بين التحضيرات اللي درتها في هذا la vidéo. كما تعرفوا الحميص يتكون من فلفل حلو وفلفل حار وطماطيش والثوم. بصح لهنا في الطريقة هذه حبيباتي انا كنت شويتهم وقطعهم ونحطهم في les sachets congélation كما شفتوا، mais ما ندير لهم حتى حاجة، ما ندير لهم لا ملح لا شوية فلفل كحل لا زيت والو، نخبيهم كيما راهم باش يقعدوا بطعم الشوا. كي نحب نستهلكهم قبل الاذان نحطهم في المقله، ندير لهم هذيك ملح فلفل الكحل، يكون كلش واجد. تقدروا كي يبدا يقرا في القران تقدروا نتوما ديروه، يجي هايل ما شاء الله يا البنات عن تجربه. même البنات يخدموا معايا كانوا تاني يديروا هذو التجارب، حبيت نشاركهم مع حبيباتي. البنات ان شاء الله ربي يقدرنا على الصيام والقيام، ربي يبارك لنا ان شاء الله فيه يا رب العالمين، ويقدر كل امراة خاصة. وما تنساوش في رمضان البنات الصدقة مليحة بزاف، صدقوني. تبارك في كلش، تبارك في الوليدات في الدار، يجي الخير ثاني بالصدقة. هذا ما كان ان شاء الله يا ربي يقدر كل امراة. كما راكم تشوفوا لهنا حبيباتي راني نحط نص طرشي، راني تعمدت نخلي شوية هذيك من الكحل تاع الشوا باش نحتفظوا بطريقة بريحه الشواء البنات، باش نحتفظوا بها. درت نص فلفل وحار ونص طوماطيش كما راكم تشوفوا، ما درت والو à part شوية توم فقط، ni ملح ni فلفل كحل ni زيت لا حتى حاجة يا البنات. شوفوا لهنا، وعلى بالنا كي نحطوه في المقله يتشوى، صدقوني كي شغل هذاك وين طيبتوه يا حبيباتي. جربوا الطريقة تاع سيسترز ورجعوا لي الخبر في الايامات الجاية ان شاء الله. على بالنا باللي تاني نشرو الفخوماج لازم نرابيوه، لازم نخبوه. قلت لكم المراة العاملة لازم تكون ذكية، لازم ماشي تكوني خدامه وتجي للدار هادي ما تلحقيش الاذان يأذن وانتي مازال كيف الكوزينة، لا لا، لازم كل حاجة توجديها على البكري. كي تدخلي على الاقل ديري غير deuxième plat. على بالنا باللي الشوربة تقدروا كامل نديرو تاع يومين، حتى اللي راهي في الدار دير تاع يومين. هذا ما كان. شوفوا لهنا رابيت الفرماج، نقص عليا قد ما تنقصي يا حبيبتي راكي في الفايدة صدقيني. نجوزو لهنا تاني العصير نقاوس اللي هو بزاف عصير بزاف بنين البنات. هذا العصير ما يتعصرش، هذا العصير نغسل القارص، نغسل التشينه تاعي، نقيهم كيما راكم تشوفوا. هادو القشور انا ما نرميهمش يا حبيباتي، à part لي راهم شوية كحوله ما نرميهمش، نشفهم في السميشه، كي ينشفوا نرحيهم في ال blender ونستعملهم كبودرة vanille. هذه هي، ما نرمي والو، كل حاجة تخصني ولا في الفايدة ليا ما نرميهاش. كما راكم تشوفون نقطعهم، ندير نص حبه تشينه بالقشور ونص بلا قشور، ندير كيلو سكر حبيباتي، وندير ربع كيلات ماء. انا لهنا كنت خاصتني حاجة في الدار اللي هي زروديه، ما كانتش عندي هذا النهار. تحطوه يطيب يا البنات مده نص ساعة، ومن بعد تخلوه يبرد وترحيوه. تحبوا تخبيوه في les sachets congélation، تحبوا تخبوه في هادو الكيسان jetables كيما تحبوا. شوفوا لهنا الله يبارك، على بالكم باللي هذا الكاس يدير لكم حتى الاطرا اطرا ونص، وتخبوه عادي في ال congélateur حبيباتي. تنظموه كيما لهنا، على بالنا بلي الفريجيدار يكون من قيقي، يكون جديد، يستقبل كل حاجة خاصة بالتحضيرات. هذا ما كان، نتمنى la vidéo تاعي تعجبكم حبيباتي وتكونوا استفدتوا. normalement هذه la vidéo تحبط لكم ان شاء الله بالجمعة، لاني راني مسجلتها من قبل يا البنات لحكم la connexion شوية عندي ناقصه. كيما راكم تشوفوا تاني لهنا الحميص وجدتو، هاوليك الفرماج، كل حاجة قلت لكم قد ما تنقصي عليك راكي في الفايدة. وصحة رمضانكم، الى الملتقى في وصفه اخرى ان شاء الله.